السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، أهلا وسهلا بكم مرة أخرى. اليوم إن شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزارسيس ديال لي لوا دو مندل اللي معروف بلي لوا ستاتيستيك. هاد ليكزارسيس فايت لي تحط في ليكزامان ناسيونال 2020 في الدورة العادية ديال شعبة علوم فيزيائية. دونك اكزارسيس زوين بزاف. نخليكم كوم دابيتود مع ليكزارسيس تاخدوا كابتور ديكران ونتلاقاو باش نقراوه ونخدموه اونصومبل. دونك ليكزارسيس ديالنا هو هذا. عندنا لا دروزوفيل دو فينوتيب سوفاج. كلمة سوفاج ديما إلا سمعتيها هي ليطا نورمال، داكوغ. Accord gris rayé aux yeux rouges a subi de nombreuses mutations portant sur la couleur du corps et des yeux. Donc le caractère اللي هو sauvage وقعوا ليه لي ميتاسيون، دونك غيتحول لكاركتير ميتون. اتونسيون بزاف ديال التلاميذ ملي كيقراو كلمه سوفاج او لا ميتون في ليكزارسيس ديال لي لوا د مندل كيصحابوا واش كاركتير. لا، سوفاج هي كتعني نورمال، يعني دوك لي كاركتير اللي تابعين سوفاج كيعنيو نورمال. لي كاركتير اللي تابعين ميتون كيعنيو اللي هي انورمال من بعد ما وقعت لا ميتاسيون، داكوغ. دونك نكملوا. La couleur du corps et des yeux. La mutation black se traduit par un corps noir, alors que la mutation cinnabar et la mutation cardinale se traduisent par des yeux à couleur différente de celle de mouches sauvages. Pour déterminer le mode de transmission de ces caractères non liés au sexe, non liés au sexe, عطاوك واحد l'information déjà في les données, donc هاد les caractères اللي غنقراو pas liés au sexe. On propose les résultats des études suivantes. عندنا l'étude numéro 1, l'exercice طويل شوية. Des croisements ont été réalisés entre deux groupes de drosophiles de lignée pure. Information واحدة أخرى مهمة أن les parents هنا de race pure. Groupe A كيعني drosophile sauvage, donc هاد sauvage هادي ماشي caractère. Les caractères هو corps gris rayé et yeux rouges, d'accord. بالنسبة للجروب B عندنا drosophile mutant à corps black et yeux cinnabar. Donc tout simplement ندوزو لو طابلو. عندنا الكروازمون نيميرو 1 كروازمون نيميرو 2. كيف ديما باش تفهم ان الكروازمون نيميرو 1 ما تعرفش واش لي دو جين ليي ولا نون ليي، واش ديبوندون ولا انديبوندون. تو سامبلومون كتعرفها دوزيام كروازمون. ديك الساعه في دوزيام كروازمون كيكون عندك سوا اف 1 مع اف 1. الا خرجوا لك لي ريزولطا 9 3 3 1 كتقول نون ليي. او بيان تيست كروس عندك 3 د لي كا. الا خرجوا لك جوج ديال لي فينوتيب بارونتو سوبيريور و فينوتيب ريكومبيني كتقول باللي هنا لي دو جين ليي دون مانيير incomplète، يعني كاين عندنا براساج انترا كروموزوميك. الا لقيتي غير لي فينوتيب بارونتو لي فينوتيب ريكومبيني زيرو ما كاينينش كتقول ليي دون مانيير كومبليت، كتسمى ليزون كومبليت، يعني ما كاينش لو براساج. اما الا لقيتي لي 4 ديال لي فينوتيب لي بارونتو لي ريكومبيني سون ايغو 25 25 25 25 كتقول لي دو جين نون ليي. دونك هادشي درناه في الكور. اللي عنده مشاكل كنقولها لكم ديما في الكور يحاول ما امكن انه يرجع يقرا الكور مزيان عادي يخدم لي زيكزارسيس. نشوفوا لو بروميير كروازمون عندنا اونتر لا دروزوفيل A et la drosophile B، يعني هذوك اللي عطاونا الفوق. اشنو عطاونا؟ جينيراسيون اف 1 كومبوزي دو دروزوفيل ا فينوتيب سوفاج اللي هي ديال A، وهذا كيعني ان لو كور غري رايي هو دومينون et les yeux rouges هي لي دومينون. دونك تو سامبلومون لو بروميير كروازمون يلا كنعرفوا فيه شكون دومينون شكون récessif. ندوزو للدوزيام كروازمون دروزوفيل دو اف 1 avec des drosophiles du groupe B. هنا داروا لو كروازمون ما بين انديفيدو اف 1 et l'individu double récessif. باش عرفناه دوبل ريسيسيف حيت بي هو اللي ريسيسيف عندنا في لو بروميير كروازمون. شوف معايا لي ريزولطا اللي عطاك. دونك هاد لو كروازمون بعدا سي ان تيست كروس. شوف معايا لي ريزولطا اللي عطاك 46 46 4 4. دونك جوج ارقام كبار جوج صغار، وغالبا كتلقى 46 46 هما لي فينوتيب بارونتو اللي ديجا عندك في الاول، اي 4% 4% هما لي فينوتيب ريكومبيني بويسكو عندك لي تيب بارونتو كبر من لي تيب ريكومبيني. دونك لي دو جين liés d'une manière incomplète، يعني كاين عندنا لو براساج انترا كروموزوميك. دابا قبل ما ندوزو لا كيسيون غادي نمشي نكتب هادشي في البغويون، نعلمك كيفاش انت غادي تخدم، كيفاش تستخرج هادشي اللي استخرجت انا بهاد الطريقه هادي بطريقتك انت الخاصه. دونك بالنسبه للبروميير كروازمون درنا دروزوفيل دو جروب A اللي هي
sauvage عندها corps gris et les yeux rouges. Donc غنكتب هنا gris avec les yeux rouges. D'accord. مع درنا لو croisement مع هذا كيتسمى A. D'accord. درنا لو croisement مع B اللي هو le corps black et les yeux cinnabar. Donc غنكتب هنا black et cinnabar. D'accord. هادو هما les parents ديال le premier croisement. اشنو عطاونا؟ عطاونا هنا bien sûr gris في la génération F1 gris rouge. هذا كيتسمى F1. دونك انا كيفاش غادي نخدم باش نعرف دومينون ريسيسيف؟ من الافضل كما قلت لك ديما خدم اليل باليل. شوف شنو غندير لو كروزمون ما بين غري بلاك. شنو عطاك غري؟ دونك تو سامبلومون لو غري هو لي دومينون. داكوغ. باغ كونطخ هنا درت روج مع سينابار عطاني لو روج. دونك عاوتاني في لا كولور دي زيو لو روج هو لي دومينون. من الافضل نخدم بهذه الطريقه ونمشي ليكزارسيس ديالي نجبد شنو هما لي سامبول اللي عاطينا نستعملو. غتهبط لتحت ديال ليكزارسيس غتلقى utiliser les symboles grand G petit G pour la couleur du corps et grand R petit r pour la couleur des yeux. Donc هنا les dominants هو grand G يعني الغري et grand R le rouge. هذا grand G هذا grand R هذا petit G هذا petit R. D'accord. دونك انا حطيت كذلك في البغويون عندي حطيت لي سامبول باش ما نغلطش. دابا غادي ندوز نشوف دوزيام كروزمون. دوزيام كروزمون عاطيني واحد لو كروزمون ما بين لانديفيدو اف 1 اللي هو ا ولكن اتونسيون راه غيكون هيبريد. داكور. اللي هو هذا هيبريد. مع من غنديروا ليه لو كروزمون مع الدوبل ريسيسيف اللي هو بلاك سينابار. دونك هذا سي ان تيست كروس. دونك غنكتب هنا تي سي 2 بوين. اشنو عطاني في لي ريزولتا؟ عطاني 46% 46% 4% 4%. دونك هادو كيتسموا لي تيب بارونتو. هادو كنسميوهم لي تيب ريكومبيني. دونك بويسكو انا غنقول مع راسي لي تيب بارونتو عندي قاعده كبر من لي تيب ريكومبيني اوتوماتيكمون لي دو جين les deux gènes كيفاش دايرين دابا هنا liés. d'accord. donc كاين عندي le brassage intrachromosomique. donc جميع المعلومات دابا حطيتهم في البغيون عندي. عرفت بلي لا كولور غريز هي لي دومينونت بالنسبه لا كولور دو كور. عرفت بلي لا كولور روج هي لي دومينونت بالنسبه لا كولور دي زيو. if un homogène les parents déjà عندي de race pure. la première loi de Mendel vérifier ou bien appliquer. بالنسبه للدوزيام كروزمون غادي نتعلم منه واش لي دو جين ليي او نو. درنا اف 1 مع بلاك سينابار وانا عرفت بلي هذا لو كروزمون تيست كروس. باش عرفتي التيست كروس لان درتي اف 1 مع دوبل ريسيسيف وانا ديجا عارف ان لو تيست كروس اللي عطاني لي تيب بارونتو سوبيريور او تيب ريكومبيني كنقول بلي لي دو جين ليي افيك براساج يعني ليي دون مانيير incomplète. ou c'est vrai لقيت هنايا 46 les phénotypes parentaux وعندي 4% les phénotypes recombinés. donc غادي نقول بلي les deux gènes liés. très bien. alors ندوز دابا عاد نقدر نقرا la première question. la première question en exploitant les résultats du premier et du deuxième croisement déterminer le mode de transmission des deux caractères étudiés. اشنو تنقولوا في لو مود دو ترانسميسيون؟ كنذكر ثلاثه د الحوايج بالنسبه لو بروميير كروزمون. واش il s'agit de monohybridisme ou bien dihybridisme؟ يعني واش كنتبع un seul caractère ou bien deux caractères؟ puis شنو هما les allèles dominants récessifs؟ troisièmement if un homogène les parents واش de race pure ou non؟ la première loi de Mendel واش vérifier ou non؟ deuxième croisement شنو تتقول؟ après un croisement de test cross لقيتي la génération F2 est constituée de 4 phénotypes de pourcentages différents. Les phénotypes parentaux supérieurs aux phénotypes recombinés, automatiquement, كتقول les deux gènes كيفاش دايرين liés. اشنو غادي تقول؟ Tout simplement, غادي تقول on étudie la transmission de deux caractères, la couleur du corps et la couleur des yeux, donc il s'agit de dihybridisme. ملي غادي تجي تصوب l'allèle dominant l'allèle récessif من الافضل تفرقهم. غتقول l'allèle responsable de la couleur grise dominant alors que l'allèle responsable de la couleur black récessif. Point. L'allèle responsable de la couleur rouge dominant, par contre l'allèle responsable de la couleur cinnabar récessif.
if 1 homogène et les parents sont de race pure, la première loi de Mendel vérifiée. Deuxième croisement d'abord. Après un croisement entre l'individu if1 hybride avec l'individu black cinnabar double récessif, c'est un test cross, on obtient en F2 4 phénotypes de pourcentages différents. Les phénotypes parentaux sont supérieurs aux phénotypes recombinés, donc les deux gènes liés d'une manière incomplète avec brassage intrachromosomique. D'abord, نخليك مع la réponse de la première question. ونتلاقاو نشوفوا deuxième partie. D'abord, غادي ندوزو l'étude 2. عندنا des croisements ont été réalisés entre deux groupes de drosophiles de lignée pure. عاوتاني de race pure. شنو هما؟ Le groupe C, drosophile sauvage, accord gris rayé, mais les yeux rouges. مع groupe D, عندنا drosophile mutante, accord black et les yeux cardinal. Donc, ندوزو le troisième croisement, نشوفوا اشنو طالبين منا. عندنا drosophile du groupe C avec des drosophiles du groupe D, d'accord. عطانا la génération F1 est composée de drosophiles à phénotype sauvage. يعني toujours les dominants هو la couleur grise et la couleur rouge ديال les yeux. مزيان. Le troisième croisement بحال le premier croisement كنعرفوا منه في هذا لو كا غير شكون dominant شكون récessif, d'accord. هنا بحال عطاوك جوج ديال les exercices à la fois. Quatrième croisement, drosophile F1 avec des drosophiles du groupe D. F1 كيفاش داير عاوتاني hybride. Phénotype le groupe D récessif. Donc عاوتاني c'est un test cross. Très bien. Alors شوف معايا les résultats دابا هنا. قبيله لقينا جوج كبار جوج صغار. هنا شحال لقيتي 25 25 25 25. اشنو كيعني ان les 4 phénotypes sont égaux, donc les deux gènes sont non liés. Très bien. Donc دابا ندوزو عاوتاني البغويون ديالنا ونخدمو ensemble. Alors اشنو درنا في troisième croisement؟ درنا drosophile de groupe C اللي هي gris rayé avec les yeux rouges. Gris avec les yeux rouges. D'accord. مع من درنا le croisement؟ درنا مع black cardinal. Black cardinal. D'accord. مزيان. اشنو عطانا هنايا في F1؟ عطانا لا جينيراسيون F1 فيها gris rouge. دونك عاوتاني هنا شكون لي دومينون gris مع black عطانا gris, rouge مع cardinal عطانا rouge. Donc la couleur grise toujours dominante et la couleur rouge بالنسبة la couleur des yeux. ندوزو le quatrième croisement. عندنا drosophile de F1 donc entre F1 اللي هو هذا avec l'individu اللي هو black comme d'habitude cardinal. Alors شنو كنستنتجو هنا؟ donc c'est un croisement de test cross. لقيتي في les résultats 25 25 25 25, donc les deux gènes non liés. D'abord, غادي ندوزو نشوفوا la question 2. En exploitant les résultats du troisième et du quatrième croisement, déterminer le mode de transmission des deux caractères étudiés. نفس الحاجة ديال la première question. غير دابا بالنسبة للحالة الثانية. Tout simplement, on étudie la transmission des deux caractères. Il s'agit de dihybridisme. L'allèle responsable de la couleur gris, إلا بغيتي تجمعو ماشي مشكل دير l'allèle responsable de la couleur gris black. ولكن غير في هذه الحاله مي انا ما تنبغيش بحال هكاك لان بارفوا التلاميذ كيولفوها ملي كيكون عندنا واحد فيه دومينونس كومبليت واحد فيه كو دومينونس كيتلف. دونك من الافضل نخدم بهذه الطريقه اللي كندير انا دابا. l'allèle responsable de la couleur gris dominant et l'allèle responsable de la couleur black récessif, alors que l'allèle responsable de la couleur rouge dominant est l'allèle responsable de la couleur cardinale récessif. On obtient une génération F1 homogène et les parents sont de race pure. La première loi de Mendel est vérifiée. Quatrième croisement, c'est un croisement de test cross car il y a le croisement entre F1 hybride avec l'individu double récessif. On obtient 4 phénotypes égaux de même pourcentage, donc les deux gènes non liés. D'abord, غادي نخليك مع la réponse deuxième question مكتوبة. D'abord, غادي ندوزو troisième question. اشنو قال لي في troisième question؟ Montrer que les résultats
de ces croisements prouve l'existence de deux gènes différents contrôlant la couleur des yeux chez la drosophile. قال لك à partir من هاد لي croisements بربعة بين ليا باللي la couleur des yeux كيتحكموا فيها دو جين ديفيرون. هاد لا كيسيون خصك ترد معاها البال مزيان. شوف معايا لا كولور دي زو هو الدوزيام كاركتير اللي هو هنا روج سينابار داكوغ، وهنا عاوتاني روج كاردينال. دونك هادي هي لا كولور دي زو. هنا لو غري بلاك مع روج سينابار هاد لي دو جين لي يعني محمولين في ميم كروموزوم داكوغ. بالنسبه لهنا لو غري بلاك عاوتاني مع نفس الحاجه نون لي. اشنو كتستنتج؟ كاين شي تلامذ كيتلفو كيقول لك كيفاش حنا درنا غري بلاك عاوتاني هنا غري بلاك. دونك هاد روج راه هي هاد روج، غير هنا عندنا السينابار وعندنا كاردينال ماشي لي ميم. باش غنجوستيفيها لك تبع معايا غابيدمون غتفهمها. انا دابا غير بغيت نوريك كيفاش غتفهم بعدا لا كيسيون، عاد ندوزو لا ريبونس. ها انت غندير لك لومبلاسمون ديال هاد لي دو. عندي هنا جي، هاد جي ما عندي ما ندير به. غندوز لومبلاسمون ديال لي زيو هو هذا غران ار داكوغ، هذا ديال لي زيو صافا. دونك لو كاركتير ديال لي زيو هنا ليي مع جي صافا. مي اشنو قال لك هنايا؟ هاد الكغي بلاك هو هذا. كيفاش داير مع هاد الغوج عاوتاني هنايا؟ هاد الكغي مع هاد لو روج واش ليي؟ دابخي هاد لي ريزولطا اشنو قلنا؟ لو كغي مع لو روج نون ليي. لو كغي ها هو، دونك لو روج الثاني ها هو ديال لي زيو عاوتاني. دونك هذا غندور عليه هو هذا. دونك كيفاش دايرين؟ نو ليي، يعني كاين عندنا واحد لا كولور روج lié مع الغري. ها هي روج lié مع الغري يعني بورتي بار ميم كروموزوم. وعندنا لا كولور اخرى روج لي نون lié مع الغري. دونك عندنا دو جين بويسكو كاينه وحده lié مع الغري وحده با lié مع الغري، يعني راه نو سون با لي ميم جين. دونك هنا كاينين عندنا دو جين كي كونترول لا كولور دي زيو. واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ ليسونسيال تفهم بعدا لا كيسيون وتفهم هادشي اللي قلت لك. دابا غادي نخليك تو سامبلومون مع الباراغراف اللي غادي تكتب. دابا غادي ندوزو للكاتريام كيستيون اللي فيها دو بارتي 4A 4B. 4A donner l'interprétation chromosomique du deuxième croisement en établissant l'échiquier de croisement. هنا بغاو لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال الدوزيام كروازمون. وهنا غادي نفضل انني نجاوب لكم على لي دو كيسيون ا لا فوا. نقراو لا كيسيون 4B. Donner l'interprétation chromosomique du quatrième croisement en établissement عاوتاني l'échiquier de croisement. Donc غنمشيو لو طابلو غنجاوبوا على l'interprétation chromosomique ديال deuxième croisement وديال quatrième croisement. Alors اول حاجه باش ما نتلفش شوف معايا في لو طابلو. deuxième croisement هو هذا داكوغ، quatrième croisement هو هذا. بيان دابا انا نظمت لك الامور في الطابلو، خليت البغبيون باش ما تتلفش حتى انت ملي نكون كنخدم. او ميم طون من الافضل ديما البغبيون يبقى حداك. هذاك البغبيون اللي درنا قبيله في الطابلو راه دائما غيبقى معاك حتى تسالي ليكزارسيس ديالك. دونك شوف معايا دوزيام كروازمون الا عقلتي كنا درنا فيه الكغي روج، هذا راه اف 1 اتونسيون. دونك هذا ابريد مع البلاك سينابار اللي هو لو بابا دوبل ريسيسيف، وهاد لي دو جين نون ليي داكوغ. دونك غنحتفظ بهاد لانفورماسيون. ملي غادي نجي للكاتريام كروازمون عندي الكغي مع الروج حتى هو اف 1 ابريد مع بلاك كاردينال اللي هو لو بابا. ولكن رد معايا البال نقول لك واحد القضيه. شوف معايا هنايا، هنا درت غران جي غران ار داكوغ. لو روج عطيتو غران ار، هنا بتي جي بتي ار. ملي جيت هنا درت غران جي، لو روج ما غنعطيش غران ار حيت الا عطيتو غران ار راه كيتسمى بحالو. ياك يلاه قلنا في تخوازيام كيستيون ان هاد لي دو جين ماشي في ميم كروموزوم، ما غنعطيهمش نفس الرمز. عطاوك في ليكزارسيس، رجع معايا ليكزارسيس ديالك. اشنو غتلقى لتحت؟ utiliser les symboles G كبيره ou bien G صغيره pour la couleur du corps. درناها ها هي. puis قال لك D et petit d pour la couleur des yeux. la couleur des yeux الثانيه. دونك غنكتب هنا D كبيره وغنكتب هنا petit d. دابا تفاهمنا انا وياك.
et واجي دابا نخدموا la question 4A et 4B ensemble. على بركة الله غادي نحط هنا le phénotype de F1 هذه la réponse ديال 4A. F1 شنو عنده grand G grand R, d'accord, مع le papa اللي عنده petit G petit R. C'est bon, هاد les deux gènes قلنا deux gènes liés. Donc غنشيماتيزيهم بحال هكا grand G grand R. هنا stop. اشنو غندير petit G petit R. علاش استاذ درتي petit G petit R؟ حطيتي hybride لان هذا F1 مزيان. هنا اش غندير petit G petit R petit G petit R. Très bien. دابا غنحط لي غاميت. بما ان عندي 4 phénotypes هنا يعني كاين عندي لو براساج انتراكروموزوميك. اشنا هو لو براساج انتراكروموزوميك؟ هو كتاخذ جي مع ار غران جي مع بتي ار بتي جي مع غران ار بتي جي مع بتي ار. دونك غيخرجوا لك 4 ديال لي غاميت. دونك غنكتب غران جي غران ار هذا هو الاول. غندير عاوتاني غران جي بتي ار داكوغ. غناخذ كذلك بتي جي غران ار اي بتي جي بتي ار. سي بون. بالنسبه لهذا واخا دير لو براساج جي ار جي ار غيبقى عندك غاميت واحد. دونك هنا 100%. ديما ملي تجاوب انت خصك تكتب هنا فينوتيب جينوتيب لي غاميت لي بورسونتاج 25 25 25 25. دابا غندير لي شيكيو دو كروزمون. هنا عندي 4 ديال الخانات حيت عندي 4 لي غاميت اللي عنده 4 هو اف 1. دونك غنكتب غاميت اف 1 هنا غاميت ديال لو بابا. دونك لي غاميت ديال اف 1 حطيتهم هنا الغاميت ديال لو بابا حطيتها هنا. دابا غنبداو نخدموا لي شيكيو دو كروزمون. دونك شنو عندي غران جي غران ار مع بتي جي بتي ار غتعطيني غران جي غران ار داكوغ. هنا عندي غران جي بتي ار على petit g petit r غتعطيني grand g petit r داكوغ اللي كيربح هنا مع اللي كيربح هنا. هنا عندي petit g grand r على petit g petit r. هنا petit g هنا grand r. خدم شويه عليك باش ما تلفش. هنا عندي petit g petit r مع petit g petit r داكوغ. دونك petit g petit r. شحال من فينوتيب عندك هنا سيدي؟ عندي 4 ديال لي فينوتيب. وياك تجي تكتب هنا 25 25 25 25 لا غتكتب لي بورسونتاج اللي عندك في ليكزارسيس. شوف معايا ليكزارسيس شنو هما لي بورسونتاج اللي عندك 46 46 4 4. شكون هما لي 46؟ هما اللي عندهم فينوتيب بارونتو. دونك هنا غنكتب 46%. هنا لي ريكومبيني غنكتب 4% 4%. هنا غندير 46% لان هذا لو بابا. سي بون. دونك هادشي اللي طالبين مني في 4A. دابا غادي ندوزو ل 4B. هنا عاوتاني في هاد لو كروزمون غندير كوم دابيتود F1 مع غران جي غران دي داكوغ. هذا راه هيبريد مع لو بابا بوتي جي بوتي دي داكوغ. هنا لي دو جين نون لي. اتونسيون باش عرفتيها عرفناها قبيله قلنا ان لي فينوتيب اللي عطاونا سون ايغو دونك نون لي. دونك غندير هنا غران جي على بتي جي. علاش درتهم ايتيروزيغوت؟ حيت هذا اف 1 هيبريد. ايوا ركز معايا على بتي دي. هنا بتي جي بتي جي بتي دي بتي دي مزيان. هنا دابا غندير فينوتيب جينوتيب باش نصوب لي غاميت عاوتاني. واش استاذ غندير لو براساج انتر كروموزوميك؟ هاد المعلومه ديرها في بالك ملي كيكونوا لي دو جين نون ليي انديبوندون لو براساج انتر كروموزوميك ضروري ديما تديرو. شنو هاد لو براساج؟ هو ديك الخيلوطه جي دي جي تي جي تي جي تي صافي. دابا نحط لي غاميت. عندي جي دي ديما رد البال راه نون ليي لا تمشي تغلط. عندي 25%. عندي عاوتاني غران جي بتي دي 25%. عاوتاني عندي بتي جي غران دي 25%. et enfin petit g petit t حتى هي 25%. هذا واخا دير لو براساج جي دي جي دي كيبقى نفس الطريقه. دونك عندي غاميت وحده غندير ليها 100%. دابا غنحط لي شيكي دو كروزمون. بعد ما حطيت لي شيكي دو كروزمون عندي هنا 4 الخانات ديال لي غاميت دو اف 1 هما هادو. عندي خانه وحده ديال لو بابا. دونك غنحط لي غاميت كوم دابيتود. بعد ما حطيت لي غاميت ديالي دابا غادي نبدا لو كروزمون ما بين هاد الغاميت وهاد الغاميت. عندي غران جي غران دي على
petit g petit d. Donc اللي ربح هنا هو grand g grand d. D'accord. هنا عندي grand g petit d على petit g petit d. Donc عندي grand g petit d. هنا عندي petit g grand d على petit g petit d. Donc petit g grand d. D'accord. Et enfin عندي petit g petit d على petit g petit d. Donc petit g petit d. هنا les pourcentages اللي غندير puisque non lié غندير 25%, 25%, 25% et 25%. D'abord غادي ندوزو نقراو la dernière question اللي هي la question 5. Expliquez les pourcentages des phénotypes obtenus dans le quatrième croisement en utilisant votre réponse par un schéma. غنexpliqueو علاش خرجوا لك دوك لي بورسونتاج ايغو. غنشرحوها ان كاين عندنا ما يسمى بلو براساج انتركروموزوميك هو اللي خلى هادوك لي 4 فينوتيب يبانو. دونك بصيغه اخرى لو براساج انتركروموزوميك هو اللي سبب في لاباريسيون دي دو فينوتيب ريكومبيني. وهذه غادي نشرحوها بواحد الشيما اللي كنا درنا في الشابيتر ديال لا ميوز ديال لا ديفيرسيتي دي غاميت. تما فين كتاخذ هذيك الشيما وغادي نحطوها في 5e question. Alors باش نجاوبوا على schéma qui explique l'apparition de 4 phénotypes غنخدموا الشيما ديال لو براساج انتركروموزوميك. هنا عندي فينوتيب ديال F1 جي دي. هادشي حطيتو لك غير انت باش تتبع معايا باش تفهم. هذا الجينوتيب ديال F1 قلنا انه هيبريد. دونك درت واحد لا ترانسفورماسيون ديال الجينوتيب سو فورم دو كروموزوم. دونك كروموزوم فيه غران جي كروموزوم فيه بتي جي. هادو سو سون دي كروموزوم اومولوج اللي درت بلو جون. هادو حتى هما دي كروموزوم اومولوج اللي درت بلورانج. دونك هادو شنو غادي يوقع ليهم؟ غيتلاقى غران جي مع غران دي ها هو لا بروميير بروبوزيسيون ou bien grand G de l'autre côté مع petit d. هو grand G مع petit d. Deuxième proposition غيتلاقى petit g مع grand d هي ou bien petit g مع petit d هي. هادشي كيوقع في l'anaphase 1 de la première division réductionnelle. Deuxième division اللي هو équationnel في l'anaphase 2 غادي يتم عندي لو كليفاج دو سنترومير. دونك جي دي دونك اختاريت غير غاميت وحده بيسكو غران جي غران دي بحال او بيان غران جي بتي دي ها هي بتي جي غران دي ها هي بتي جي بتي دي ها هي. دونك عندي 4 ديال لي غاميت كلهم بميم بورسونتاج. دونك هاد لي غاميت هما اللي غادي يتلاقاو مع بتي جي بتي دي ديال لو بابا دوبل ريسيسيف وغيعطينا phénotype grand G grand D, phénotype grand G petit d, phénotype petit g grand D, phénotype petit g petit d. Donc انت في la réponse ديال 5e question غادي تكتب هاد لا ريبونس اللي غنخلي لك دابا وغترفق معها هاد لو شيما. التلاميذ الاعزاء وصلنا للنهايه ديال هاد ليكزيرسيس اللي كما كتشوفوا ان فيه تقريبا جوج ديال الحالات. الحاله ديال دو جين lié avec brassage والحاله ديال دو جين عاوتاني نون ليي. اكزرسيس تعلمنا منه بزاف ديال الحوايج او ميم طون. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه تعلمتوا منه ونتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في لي بارتي جايين باذن الله. السلام عليكم.